مرحبا بكم متابعينا الكرام على قناتكم عبدو ميطاليك في درس جديد وفيديو جديد. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا واحد الدرس اللي هو مهم بزاف واللي كيشمل لينا ايضا جميع القطاعات الصناعيه. انه واحد الدرس مهم بزاف، علاش؟ لانه يهم صحه الانسان وسلامته سواء جسديه او عقليه. لهذا في العمل كيطراو واحد الحوادث بزاف، ديما نفس الحوادث كيبقاو غير يتعاودوا في اي ورشه، يعني في اي دومين اللي هو صناعي كيطراو لي زاكسيدون بزاف، مما كيتمثل لينا واحد الملايير ديال واحد الحوادث في السنه. وهاد الاحصاء هذا داير شو منظمه العالميه اللي هي ايزو. لذلك يجب على صاحب العمل او العامل بنفسه ان ياخذ واحد اجراءات، علاش؟ باش يحافظ على الصحه ديالو. هادشي علاش غادي نقراو في هذا الموديل الهيجين اي سيكوريتي اي بروفونسيون دي ريسك اندستريال. هاد كيف ما قلت هذا الموديل هذا كيقراو جميع الشعب الصناعيه. من بعد ما نتعرفوا على الانواع ديال المخاطر غادي نشوفوا هذيك المخاطر كنشوفوهم غير في الشعب الصناعيه. اذا الهيجين اي سيكوريتي اي بروفونسيون دي ريسك اندستريال، النظافه والسلامه والوقايه من المخاطر الصناعيه. اذا اول حاجه غادي نتعرفوا عليها اللي هي انواع ديال المخاطر. ولكن قبل ما نمشيو البارتي ديالنا الاولى اللي هي الانواع ديال المخاطر، غادي نشوفوا شنو الفرق ما بين ريسك ودونجي، شنو الفرق ما بين المخاطر والخطر، اللي هي حيث ان الخطر هو المسبب. اسمع، الخطر هو المسبب لحدوث واحد الضرر ما، اما المخاطر فهي احتماليه وقوع الضرر نتيجة تعرض للخطر. نعم، الخطر شنو هو المسبب لحدوث ضرر ما، هو اللي كيسبب لينا في هذاك الضرر. اما المخاطر فهي احتمالية الوقوع الضرر نتيجة الخطر. دابا غادي نعطيكم واحد اكزامبل باش تفرقوا لي ما بين ريسك ودونجي. المثال هو نعطيو مثلا ان واحد العامل خدام في واحد المرتفع، خدام في واحد الارتفاع، يعني سمعت شي عامل خدام في واحد الارتفاع. اذا شنو هو الخطر؟ الخطر هو ان هذيك العامل خدام في ارتفاع، ولكن شنو هي المخاطر؟ اللي هي امكانيه سقوط العامل. فهمتي؟ عندنا واحد العامل خدام في السماء، خدام في العلو. هذه هي السيتياسيون. اذا شنو هو الخطر؟ الخطر هو ان هذيك العامل خدام في العلو. وشنو هي لي ريسك اللي هي المخاطر؟ هي امكانيه سقوط العامل. يلا دابا تكونوا ميزتو ما بين لي ريسك و دونجي. اذا اول حاجه غادي نشوفوا كيل تيب دي دونجي، شنو هما الانواع ديال المخاطر اللي كنشوفوهم في لي زونتربريز. يلا كاين 4، هي ماكسيموم يكون غير 3، هادي غير زدتها ليكم هبا باش تبغيوها ولا شلاعي. كاينين 4، كاين فيزيك، وكاين دونجي شيميك، وكاين دونجي ميكانيك، وكاين دونجي بيولوجيك. كاين الخطر الفيزيائي، كاين الخطر الكيميائي، كاين الخطر الميكانيكي، وكاين الخطر البيولوجيك. اذا دابا غادي نشوفوا شنو هما الانواع ديال الاخطار اللي هي فيزيائيه، وشنو هما الانواع ديال الاخطار الكيميائيه، وشنو هي الانواع ديال الاخطار الميكانيكيه، وشنو هي الانواع ديال الاخطار البيولوجيه. دونجي فيزيك كيتمثل لينا في ريسك دو شوت. بحالاش
مثلا نتا ملابس صبا ديال سيكوريتي دايز واحد الحديده، ضرب شي صبعك معها، ضرب شي رجليك مع ديك الحديده، اذا غادي تقدر تشوعك في صبعك ياك. اما كون كنتي لابس صبا ديال سيكوريتي راه ما تصور منك. مثلا غادي في واحد البلاصه، هذيك البلاصه فيها الزيت محروق، لابس تا حذاء عادي، عفستي على هذيك البلاصه زلقتي طاحتي على راسك. اذا علاش؟ لانك ملابسش صبا ديال سيكوريتي. مثلا دايز بواحد البلاصه طايحه شي جعبه ولا شي لعيبه من الفوق ياك، شي واحد خدام في الفوق طاحت ليه شي حاجه، يمكن طيح ليه شي حاجه، يكون شاد شي بانس ولا شي طرنوفيس ولا شي لعيبه تقدر طيح ليه، نتا ما دايرش كاسك، اذا هاد تاكلها في راسك، ما دايرش كاسك غادي تاكلها في راسك. اذا ريسك دو شوش مثلا غادي تلقى شي واحد كاغي الضو شديتي على الضو، تقدر كتمثل بزاف د الحوايج، انا غير بغيت نشرحها لكم. اذا اول حاجه كاين ريسك دو شوش، ريسك لي على مانيطونسيون. هاد المانيطونسيون راه هي واحد الموديل غادي تقراوها بوحدها ان شاء الله، غادي ان شاء الله ملي غادي نسيري دي موديل غادي نديرو نشرحو باش نعرفو شنو هي مانيطونسيون، كيفاش كتعامل مع مانيطونسيون الى اخره. مثلا هذه ريسك مانيطونسيون غادي تهز شي حاجه، مثلا شي حاجه ثقيله بغيتي تهزها، انت ما عارفش العمليه كيفاش، ما عارفش التكنيك باش كتهز ياك، تقدر تاكلها في ظهرك، ولا تقدر تهز شي حاجه ثقيله وطيح، تقدر بزاف د الحوايج. اما ريسك دو روشي تقدر تضربك شي حاجه، مثلا شي واحد غادي شي لعيبه كتهز شي حاجه جيتي ليه في الطريق ضربك. ريسك دو برويت صداع بزاف، يعني كتكون انك خدام في المجال الصناعي، عول انك خاصك تولف في الصداع، كيكون الضجيج بزاف، هادي كيخبط هادي كيمولي هادي كيسودي، كل واحد وشنو كيدير. دابا غادي نمشيو للتيب الثاني اللي هي دونجي شيميك، يعني المخاطر الكيميائيه، وهذه كتكون المخاطر الناتجه عن التعامل مع واحد المواد كيميائيه فور وصولها لجسم الانسان، بحال لي غاز، بحال لي فابور يعني الدخان. يلا دابا غادي نمشيو لدونجي ميكانيك. الدونجي ميكانيك فيها جوج، فيها انرجي تيرميك والانرجي الكتريك. الانرجي تيرميك مثلا داير حطيتي يديك على واحد لي ماشين سخونه بزاف، تقدر تحرك بزاف، تقدر الجلده ديالك طير. حتى في المجال ديال الصناعه كتعامل مع واحد لي ماشين اللي هما كبار، يعني كيطلبوا واحد التيرميك كبير باش يخدموا. او انرجي الكتريك، مشيتي دايز مسيتي تشكيتي على شي حاجه فيها واحد السلك ديال الضوء دايز، قدر يضربك بالضوء. دابا غادي نمشيو للبيولوجيك. البيولوجي كنشوفوه غير في اللابوراتوار، غادي تلقى انفيكسيون بار فيروس، يعني تصاوب ممكن احتماليه اصابه بالفيروس، ولا احتماليه اصابه بالفيروس، ولا احتماليه اصابه بالفطريات. دابا شفنا هاد الموديل، شفنا الفرق ما بين ريسك ودونجي، وشفنا انواع ديال دونجي. دابا غادي نمشيو للبارتي الثانيه، اوبجيكتيف دو سونتي دو سيكوريتي او ترافاي، يعني اهداف ديال الصحه والسلامه المهنيه. كاين ثلاثه: البروتيكسيون دي ترافايور، حمايه العمال، انترونير لي انستالاسيون و لي زوتي، يعني الحفاظ على المنشآت ولا المرافق ولا الادوات نحافظوا عليهم. كاين اوبجيكتيف دو سونتي دو سيكوريتي او ترافاي، اهداف ديال الصحه والسلامه في الصحه والسلامه المهنيه. كاين ثلاثه: الاولى البروتيكسيون دي ترافايور، ثانيا انترونير لي انستالاسيون و لي زوتي، ثالثا fournir et mettre en œuvre toutes les exigences de sécurité et de santé et de travail dans le cadre d'une approche scientifique. يعني توفير وتنفيذ جميع هذه الاشتراطات
السلام الشراطة ديال الصحة والسلامة كمنهج علمي، يعني ناخدو داكشي كامل نخدمو به كمنهج علمي. صافي كاينين 3 الحوايج اهداف. الا جاك في السؤال اهداف ديال الصحة والسلامة غتقول لي كاينين 3: بروتيكسيون دي ترافايور، حفاظ على العمال او وقاية العمال، انترونير دي انستالاسيون دي زوتين، يعني الحفاظ على المنشآت والحفاظ على الادوات والحفاظ على المرافق، وفورنير et mettre en œuvre toutes les exigences de sécurité et de santé au travail dans le cadre d'un projet scientifique. يعني هاديك الشيء كامل كناخدو ديك الشراطات كاملين كناخدوهم كمنهج علمي. صافي هادشي اللي كاين. كل الاطراف مسؤوله عن تطبيق معايير السلامه والصحه المهنيه، يعني سواء اصحاب الاعمال ولا الاعمال بنفسهم. اذا في فيديو ماجي غادي نتعرفوا اكثر على هاد لي موديل، غادي نحاول نديطايي لكم داكشي اللي باقي كامل في فيديو واحد. من بعد غادي نخدموا لي زيكزيرسيس وغادي نشوفوا لي كونطرول كيفاش كيتحطوا لهاد لي موديل، ولا الاسئله اللي يمكن ليهم تلقاهم في لي كونطرول ولا سوا فان دو موديل ولا حتى في الامتحان. يلا نخليكم حتى الفيديو ما يجي. الى عجبك الفيديو ما تبخلش علينا بواحد لايك وبارطاجي مع صحابك اللي تعم الفائده. وشكرا.